اللي شفتوه هلا هو اخر شيء، بس بتعرفوا كيف بلشنا؟ شوفوا. ليكن نحن وين بتحمدون عم نبلش making of هيدا لنركب ال scene للدراما. شوفوا كيف الحيطان. مثل ما كلنا بنعرف انه النجاح ما بيجي بنهار وليلة، منشان هيك كنت عم باخد واطلع على الضيعة انا وابن اختي نوا تكون عم صور الامور كيف كنت رح تطلع وكيف كنت رح كون عم صورها مع هاجر بنهار التصويره، لانه التحضير هو اهم شيء. نوا we did it. يلا نروح. وكلنا بنعرف انه التمثيل شيء كثير صعب، بس هاجر ممثلة بارعة، بس اكيد مثل العادة كلنا بدنا تمرين، فكنا عم نروح قبل بفترة تنكون عم نتدرب على اللقطات اللي بدنا نكون عم ناخدها وتمثلها هاجر. واكيد كل هيدا التعب بلش بمحل، فكنا نطلع انا وال art director رواد تنبلش نشطف يوم بعد يوم ونحف كل هالبلاطات تينضفوا، واكيد انتهى معنا كريستيان نصراني المخرج عم ينظف معنا البلاطات والازازات. ليكو guys، ننظف for the drama, the director and the set director. Hi. Hi. ريك hi. ولازم تعرفوا شغله انه هيدا البيت هو بيت ضيعه تبع ستة، وقتها اجت الحرب تكسر كله وتهدم، فنحن قد ما فينا كنا عم نجرب ننظف ونظبط فيه ليطلع معنا اللي عم بتشوفوه. وبعد فترة من التحضير هيدا اللي طلع معنا. وبنهار التصوير اضطرينا نوعى الساعة 4 الصبح لنكون الساعة 5 ببحمدون، بس شوفوا المشكلة اللي صارت معنا. بس عم نحضر هاي انا بعد الساعة 5 ما كنا عارفين انه فكرت انه الشمس رح تكون طالعة على الساعة 5، طلعت تطلع الشمس الساعة 6:30. صح. وبعد ما حدا وصل. Okay، وشوي rotate انت اذا فيك على خفيف بس تكون شوي عنا. Rolling. Okay stand by. عم تغمضي عيونك، فوتي بالشغل. حلم هو رعب يعني، وعيتي من شيء انفجار ذكرك بكل الماضي تبعك اللي انت كنت نسيتيه، بس هلا رجع تذكرتي، يعني قطعت انت قطعت الحلم، قطعت الخبرية، بس رجع تذكرت هذا الموضوع. Okay. ليكو رسمة قد إيه حلوة، هيدا هاجر بتشبهها؟ لا على سبعة. Ready هاجر؟ 2 1 توب. 3 2 1 توب. عم تقربي على الحديدة، بدك تشوفي مين في. قربي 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 عيونك اكثر، فينا نبلش نرجع track back سركيس. ايه طلع على الارض، على الارض، على الطابق، ورجعي تطلعي هيك لفوق على امير. ايه مع ضحكه. خليكي هيك عم تضحكي. ايه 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 fix. طلعي لفوق على امير، track in خفيف او هيك. ضحكي. برافو guys، حلو. Okay خلص. 5 4 3 2 1 توب. روح. رجعت طلع فيها هيك لتحت على مهلك. ايه حلو. سلي رجعي اسلبيها معها، فيك ترجع تنزل tilt down. حلو. روح. ايه طلع فيها، طلع فيها. 1 توب. هاجر مهضومة عم تركض. اوه شو حلو. وطي. ايه عم تطلع شمال يمين، برافو بعقد. ثاني ميلة. ايه رجعي حطي وجهك بالنص، نزلي نزلي راسك، طلعي بقلبك، وطي وطي. حلو. حطي غطسي ايدك، رجعي علي راسك، غطسي ايدك. لا فرجيني وجهك كله مش على البطارية. Guys هاجر ما بتحب ال freeze، فليكو شو القصاص تبعه. 3 2 1 ايديك عاليين، كل صوت طلع وراك، طلع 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 لعنا فتله، روحي. ايه هيك بنعمل. يلا. ايه كثير حلو سركيس. 5 4 guys، بس بدي شغله انه. هاجر سوبر، واذا اخذوها على هوليوود ان شاء الله ما تنسيها. اهم شيء حلو وتعبت ليك وعم بعرف.